عسلامة، مرحبا بكم في épisode جديدة من Hors Sujet. الحلقة هذه ما كانش programmée على خاطر فما برشا أحداث قاعدة تصير الأيامات، منها الزوز الصحفيين اللي في ليبيا وما نعرفوش على مصيرهم، إن شاء الله يرجعوا لعائلتهم سالمين. معنا عزيز رايسي، هذا ال cadreur نتاع Hors Sujet، وكما نقولوا نحن يدي اليمنى، فهمت؟ voilà. donc باش نحكيو اليوم على PayPal. ثم حملة كبيرة قاعدة تصير في تونس على الحكاية هذه. من قبل كل شيء، شنو هو PayPal؟ donc PayPal هو طريقه نجمو نخلصوا بها à travers الانترنت، معناتها على les sites نتاع الانترنت الكل نجمو نخلصوا بال PayPal. ال PayPal malheureusement ماهوش موجود في تونس. or l'utilisation نتاعو سهلة برشا، يستحق كان adresse email صغيرة و mot de passe يكون lié بال carte bancaire نتاعك، وتنجم تستعملو في les sites اللي موجودين على الانترنت الكل. علاش هو ماهوش موجود في تونس؟ حاجة غريبة برشا. نجمو نحكيو على زوز اسباب كبار، اللي هما اللي ال PayPal لازم اول حاجة يعطي ثقته في الشعب التونسي، لازم يعرف اللي الشعب التونسي يستحق انه يملك ال PayPal، انه يكون من المستعملين نتاع ال PayPal، خاطر ال PayPal نجمو نقولوا حاجة متداوله برشا في البلدان الكل. donc غريبة شوية كان احنا في تونس من المستعملين تاع الانترنت كبار وقاعدين نطلعوا كل يوم بالخدمة نتاعنا ما يكونوش عندنا PayPal. déjà ال PayPal الايامات الاخرى ولا يجاوب على les emails نتاع التوانسة، ولا ياخذ في الحكاية نتاع l'absence نتاع ال PayPal في تونس على محمل الجد، معناتها يحاول باش يلقى معاهم حل. فما سبب اخر اللي هو البنك المركزي نتاع تونس اللي ماهوش مقتنع بدخول PayPal في تونس، يقول اللي ال devise نتاعنا ثمينة ولازمها تقعد في البلاد، ما لازمهاش تخرج لبرا. تو سامحني لحظه، تو بالرسمي جماعة البنك المركزي واللي يحبوا يحرموا الشعب التونسي من ال PayPal، est-ce que بالرسمي هذيك نيتهم انهم يستناو في الشعب التونسي باش يستنى في ال PayPal باش يدخل، باش العباد تخرج devise لبرا؟ هما يستناو فيه بدقيقة والدرجة باش يدخلوا الفلوس. معناها التونسي يحب كان يستهلك، ما يحبش يخرج. justement سيف، المشكلة نتاع البنك المركزي اللي هو ماهوش ماخو en considération الاستعمالات الكبار نتاع ال PayPal. التونسي كمستهلك الانترنت يحب يشري، يحب يبيع. بكلمه اخرى معناتها نحب نقولوا اللي ال PayPal راهو باش يساهم في دخول فلوس البلاد وباش يساهم زاده في خروجها. معناتها ال PayPal باش يعاون الشعب التونسي على انه يولي يدخل ويخرج الفلوس بطريقة اسهل برشا، وهذا الكل à travers الانترنت. ال PayPal بصفته ساهل في الاستعمال وبصفته زاده universel، معناتها موجود في les sites الكل. نعرفش سيف كان تحب تشري jeu على ال Uplay ولا jeu على Origin ولا jeu على Steam باش نجم تخلصها كان بال PayPal. فما طرق اخرين، اما ال PayPal واحدة من الطرق السهلة على الاخر واللي ما تطلبش مجهود برشا، juste الدولة تعطينا لينا احنا l'accès لل PayPal. باش نزيدو نسهلوا الحكاية اكثر، par exemple فما carte، par exemple Neteller تنجم تخلص بها في quelques sites، Payoneer زاد كارت اخرى تنجم تخلص فيها في site اخر، ثم سيتات اخرين ما تنجمش تخلص بهم quelque soit بال Payoneer ولا بال Neteller ولا اي حاجة اخرى. ال PayPal حاجة تنجم تخلص بها وين تحب انت، وتنجم تجبد منها فلوسك منين تحب انت، في اي دولة في العالم، في اي بلاصة في العالم، كان في تونس. حاجة اخرى سيف لهنا، اللي فما برشا عباد واللي تخدم sur internet، تخدم معناتها en freelance على برشا des sites كيما oDesk كيما غيرهم، خلصوا فلوس اما فلوسهم قعدت محصورة في وسط الانترنت. تي déjà نعرفوا برشا des exemples نقراو في fac نتاع communication multimédia، شطر اصحابي معناها فلوسها مشدودة في البنكه خاطر ما تنجمش تجبدها، خاطر ما عندناش PayPal في تونس. وبعد يجي يقولوا لنا شبيكم يا شعب، شبيكم بطاله، شبيكم في القهاوي، وينو الشباب؟ الشباب يحب PayPal باش ينجم يخدم. تو معناها في عوض الواحد اللي يقعد في قهوة ويضيع وقته، هو انه يشد الاخرى PC يدخل منه شوية فلوس ينجم يجبدها facilement، وحكاية معناها مضمونه وسهلة. وما فهمتش انا علاش معناها الجوجمه هذه كل سايبوا الكازي، سايبوا الهم، خلينا نخدموا على رواحنا يا عجبكش. واحنا سايف puisque كبرنا ال PC ما عادش ينفعنا كان في اللعب، ونخدموا وندخلوا بالفلوس. هذاك علاش احنا اليوم نطلبوا في ال PayPal. حاجة اخرى مهمة برشا، المغرب عام 2012 عملت الحملة اللي نعملوا فيها احنا توا، وتوا actuellement في وسط المغرب ال PayPal موجود. معناتها بعد الحملة هذيك الشركة نتاع PayPal والحكومة المغربية دخلت ال PayPal موجود في المغرب، والمغربيين الكل يستعملوا فيه بصفة متداوله على الاخر. اللي باهت اكثر البلدان العربية الكل عندهم ال PayPal الا بلد واحد اللي هو تونس. déjà كتبوا علينا في صحيفة البرشنيه نقراها بكري، يا ولدي تشوفها تقول عرفتها تونس جيل عرفتها متخلفة على الاخر، تونس تحرم شبابها من الخدمات الدرشنيه. صحيح، جريدة الصدى كتبت علينا 3 ايام التالي، كتبت article كبير برشا، والحمله قاعدة تمشي وتكبر. الحملة تحمل هاشتاج وينو PayPal، باش تلقاو les liens كلهم في description. احنا اليوم حاجتنا بكم انتم باش تزيدوا توصلوا لنا صوتنا وتوصلوا صوت الشباب التونسي الكل، en particulier اللي حاجته بدخول PayPal في تونس. حبوا زاده نخدموا ندخلوا فلوس من عند les étrangers ونقبضوهم احنا، معناتها رانا يا حكومة بال PayPal رانا باش نعاونوا في l'économie نتاع البلاد، رانا ما يساعدناش ان نضروا l'économie نتاع البلاد. فما فلوس باش تدخل وباش تخرج، كيفاش نقولوا flexibilité مع الدوله، تنجم تتعامل مع الحكاية هذيا façon تخلي اللي الدولة تربح والشعب يربح معاها. علاش معناها الشباب يقعد محروم؟ علاش العباد معناها انسان ينجم يخدم و facile وقاعد في الدار وياخذ في برشا فلوس؟ عندنا بالرسمي عباد مبدعين في تونس محرومين من الحاجة هذه، عندنا des designers، عندنا des développeurs، عندنا برشا معناها potentiel اللي ما نجموش يخدموا juste خاطر ما فماش PayPal. ال PayPal راهو méthode باش ندخلوا بها فلوس، معناها مانيش معناها ما تلقاش تونسي يخرج فلوسه، راهو التونسي يحب كان يدخل فلوسه، باش نزيد نقولها معناها بالرسمي هكا برشا حاجات محرومين منها، quel que soit youtubeur تخدم على الانترنت، انت كان ناوي تدخل في domaine l'informatique عارف راك باش تهلك خاطر ما فماش PayPal في تونس، والدولة الوحيدة العربية اللي ما فيهاش PayPal هي تونس معناها. والمغرب déjà كما قال يحكي عزيز توا 3 ايام التالي بناو الفازة نتاع PayPal هكا بلاصة كبيرة على الاخر. ال société PayPal خذت local نتاعها جديد في المغرب، ما عندهاش توا جمعتين تالي. حاجة اخرى بربي سيف نحب نحكي عليها، اللي التونسي ساعات يوصل يستعمل الحاجات illégales، يتيليشارجي illégalement على خاطر سبب برك اللي هو ما عندوش باش يشري على الانترنت. donc هذاك علاش احنا اخترنا ال PayPal بصفته اسهل حاجه، حاجة internationale نتعامل بها في البلايص. مش اخترنا، on n'a pas le choix، معناها كان PayPal، sinon مش نقعدوا اصلا. دولة ماهيش في ال PayPal دولة متخلفه. واضح. والسبب مش من هما PayPal déjà راضي انه تونس معناها تدخل لها الميزة هذه، على خاطر déjà مع حمله كبيرة قاعدة تصير على الفيسبوك، déjà فيها اكثر من 12,000 قاعدين يبعثوا في des messages لل site نتاع PayPal، قاعدين يرجعوا عليهم يقولوا لهم رانا intéressés باش يدخل تونس، راهي المشكلة من البنك المركزي نتاع تونس، ماهيش مشكلة معنا نحن، يساعدنا ندخلوا PayPal لتونس. معناها شافوا عباد motivés، وكل يوم كل يوم العباد تبعث ويحط بدلوا تصورها مع الفيسبوك، وعباد تكتب في الاوراق نتاع الفلوس هاشتاج، شنو هي الهاشتاج؟ هاشتاج وينو PayPal. وينو PayPal، هاشتاج فينو PayPal. معناها العباد توا قاعدة تكتب في الفلوس اللي انا معناها sincèrement ماهيش عجبتني l'idée برشا، اما اذا كان باش تقعد الحالة كيف من هكا وما فماش حتى حل باش نلتجأ حتى انا ونشد الفلوس اللي عندي كلهم نكتب عليه وينو PayPal، حتى انت فلوس. اي بالطبيعة. وينو PayPal، وينو PayPal، لا حكومة وينو PayPal، نحب PayPal. وينو PayPal. اي حتى انا نحب ندخل، انا يوتيوبر مانيش نجبد في فلوس على خاطر مشكلة ال PayPal. لا محالة معنا حتى فرنك نحن، اما quand même يا معلم نهار اخر. معناتها لهنا اي انسان عنده compétence، عنده موهبه، عنده minimum يحب يخدم بيه على الانترنت ويلقى اي الانترنت méthode دخلوا الفلوس à travers ال PayPal، وبوجود ال PayPal في تونس يولي نجم ياخذ الفلوس هذوكم بين يديه وما عادش يقعد يغزر لهم كيما نوامر juste في l'écran كهو، ينجم ياخذهم. وهذاك علاش احنا اليوم عملنا الفيديو هذايا، والحمله تمشي وتكبر راهي كل يوم، ونحبوا اللي صوتنا يوصل للبنك المركزي ولا ال PayPal جينا تونس. بالنسبة لحكاية ال devises ما تحبوهاش تخرج لبرا، توك خلي مرتك في تونس وما تخرجش برا باش تعمل shopping في فرنسا وبعد جيت تلومني انا على ال devises. والله غريبة والله. كي الحاسيب. باه سيف. باش نسكروا. باش نسكروا. سكر البرنامج. سكر البرنامج. حاسيلو تنجموا تدعموا الحملة هذه، تلقاو les liens كل في les descriptions في اليوتيوب ولا على الفيسبوك ولا على ال page نتاعنا. حطوا تصاور فينو PayPal، عملوا هاشتاج فينو PayPal، وينو PayPal plutôt. عاونونا بشوية partage. عاونونا بشوية partage بالطبيعة، وان شاء الله الحملة هذه توفى بالنجاح، وان شاء الله يدخل PayPal تونس على قريب. ورانا مواصلين، وحتى كان ما مشيش الفيديو، حتى كان ما مشيتش رانا مانيش باش نقصوا الجملة، حاجة لازمها في تونس au moins بالرسمي يطلع الاقتصاد، تطلع برشا حاجات في تونس، حاجات نحبوها نحن، خاصة احنا نوليو نخدموا. اي voilà، الشباب يولي يخدم على خاطر فما PayPal في تونس ينجم يخلص من برا فلوسه، حتى حد يساعده يخدم بلاش ولا فلوسه تمشي هكاك ولا يقعد يشوفها من بعيد وما ينجمش يخرجها. هذاك علاش نحبوا ال PayPal يكون موجود encore une fois باش اللي يخدم فلوسه تجي ما يقعدش يغزلها en tant que يامر على l'écran. ميرسي خاطر كملتوا معنا الفيديو، j'espère que عجبتكم، partage le max، وصل المعلومة، و à bientôt في حلقة جديدة. معكم سيف بن عمار، peace. peace.